صبحكم الله بالخير من نيابة حمرة الدروع بولاية عبري بمحافظة الظاهرة. وحنا اليوم في يوم مهم جدا في مهرجان حمرة الدروع للإبل والموروث الشعبي. اليوم يوم التنافس، اليوم أهل الحلال بيكونوا كلهم موجودين في حمرة الدروع. اليوم بندردش في هذا الصباح الباكر والبارد المميز في نيابة حمرة الدروع مع الشيخ حمد بن مطر الدرعي رئيس هذا المهرجان. الشيخ صبحك الله بالخير. الله يصبحك. الله يعطيك الصحة والعافية على هذا المهرجان الطيب. نبغى بس باختصار عن المهرجان وتحفيز للناس اللي إن شاء الله ما شاركوا وأنهم يشاركوا، عن الجوائز وإجمالي قيمة الجوائز المقدمة في المهرجان كامل. الله يصبحك بالنور أبو حمد ويعطيك الصحة والعافية. المهرجان كما تعلم صار من 2013 في حمرة الدروع. ما شاء الله، يعني السنة العاشرة. السنة لو بلا كورونا كان 11. نعم، صح. وقفنا سنة واحدة وبدينا والسنة العاشرة. الحمد لله. نعم، الحمد لله رب العالمين. وكان المحور الرئيسي للمهرجان هو المزاينة الإبل. المزاينة معنى الجمال الإبل. الله. في ناس ما يعرفون كيف المزاينة. صح. المزاينة الجمال الإبل من الصدر، من الأذن، من الحنجرة، تقول ملكة جمال. الله. أي نعم، ترى الزين ملكة جمال تطلع. الله أكبر. وهذا الإبل. المزاينة السنة هاي 30 شوط عندنا. 30 شوط. نعم. ما شاء الله. في مشاركين من أبناء السلطنة ومن دول الخليج. من دول الخليج. نعم. ونرحب بالجميع في المزاينة. في أشواط ذهبية، في أشواط فضية، في أشواط برونزية. ما شاء الله. حسب معرفة أهل الحلال. ومثل ما سمعت أن مبلغ الجوائز تخطى ال40,000. نعم. ما شاء الله. وأحيانا يزيدهن، يمكن الشوط يدخلن فيه 20 أو 25 مطية، بدل ما ينحرمون خمسة أو ستة، يزيدهم شوط ثاني. والجميل الشيخ أن بذي المهرجان شوية فتحتوا المجال للعرضة. هاي إضافات. إضافات. إضافات للمهرجان هذا. العرضة. الشوط الذهبي. الشوط الذهبي جايزته كاس، أول حط شداد، ومرة نحط سيف، السنة حطينا كاس. الله. على أشعار المهرجان ومبلغ 1000 ريال. جميل. هاي الفايز الذهبي. باقي الأشواط عليها رموز ومستمرة طوال الوقت. بإذن الله تعالى. إذن المهرجان إن شاء الله يستمر إلى متى شيخ؟ من اليوم ليوم السبت. لغاية يوم السبت القادم. نعم. اليوم بيكون تحت رعاية سعادة باسل الرواس وكيل وزارة الثقافة والرياضة والشباب للرياضة. ويوم الختام؟ ويوم الختام بيكون تحت رعاية معالي قيس اليوسف وزير التجارة والصناعة وطريق المستقبل. والنعم فيه، والنعم فيهم كلهم، والنعم فيك شيخ، ما قصرت. والمهرجان ضفنا عليه إضافات العرضة، أضفنا مركاض، المركاض أمس كان فيه أشواط 20 شوط للفطامين الصباح، وبعد الظهر كان فيه أشواط، وضفنا لهم المبلغ الكل اللي يتكرم. وعيبني أنكم ضفتوا شيء للتمور. التمور هاي السنة هذه. الله. لأن شوف، في حد يحب التمور، الزراعة، حد يحب القرية، حد يحب المزاين، حد يحب المركاض، حد وطبعا احنا ما يحتاج حد يحب الأمسيات. وما يحتاج ان نتكلم ايضا عن القرية، اضافات القرية التراثية ما شاء الله قدمت دعم لكل المشاركين من كل انحاء السلطنة بالمجان من دون لا ياخذوا منهم ولا ريال. قالوا لهم تفضلوا وشاركوا. هذا غير الفعاليات والمنشدين والفنانين والامسيات الثقافية الليلية والفعاليات المصاحبة لهذا المهرجان. جزاك الله خير شيخ. العفو. ومترقبين ان شاء الله. والحين ان شاء الله اول فقرة بتكون الحلاف. الحين قسمة اليمين. ها؟ الحلفة. الحلفة هذه على أساس الواحد ما يغش، والواحد يكون عنده ضمير، وراعي الحلال يكون عنده ضمير. هذه ما فيها سباق، هذه فيها جمالية. الله أكبر. والواحد يكون عنده مصداقية. إذا بنروح الحين على الحلف. المصحف الشريف وأعضاء اللجنة اللي راح تقيم وتحكم. أول شيء اللجنة بيحط إيديهم على مصحف وبيقسموه، بحيث أنهم لما يقيموا ويحكموا يحكموا بالعدل. وبسم الله بيوا الحين كلهم واحد واحد بيقسموا. تعالوا بنروح عند واحد مهم جدا، هاشم السعدي. حي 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 بالحبيب، حي بالغالي. هلا، هلا. كيف حالك؟ مرحبا. هذا رئيس اللجنة الإعلامية. نعم. هذا دوره دور كبير في هذا المهرجان. باختصار عن الأشواط، كم شوط، ونتكلم عن الجانب الإعلامي للمهرجان. أولا يا أبو حمد نرحب بكم. الله يسعدك. مهرجان حمرة الدروع، ووصولكم تشريف وإضافة جميلة لمهرجان حمرة الدروع. الله مرحبا. يسعدك. بالنسبة للمزاينة، جميع أشواط المزاينة 30 شوط في هذا الموسم. اليوم إن شاء الله سندشن أول خطوات المزاينة في سن الفطامين، وتقريبا اليوم في الفترة الصباحية أربعة أشواط، وفي الفترة المسائية ثلاثة أشواط. جميل. بعدها تستمر الفترة المسائية؟ نعم، اليوم، ثم في الليل إن شاء الله في طبعا أمسية جميلة يحييها الفنان سلطان الريسي. أيضا هناك يعني فقرات جميلة متنوعة مثل ما تابعتوا في الليلة البارحة. المسرح شغال من أول يوم إلى آخر يوم. ولاحظت أيضا من جانبكم أنتم مشاركة إعلامية كذلك حتى من دول الخليج، وشاهدنا أمس ما شاء الله الخالدي موجود، مجموعة من المشاهير من دولة الإمارات ومن المهتمين بعالم الإبل في الهجن من سلطنة عمان. الله يعطيكم الصحة والعافية، ومترقبين حدث بإذن الله يوصل للوطن العربي وليس الخليج. بإذن الله تعالى، هذا بفضل جهودكم أنتم الإعلاميين، جزاكم الله خير. والجميع يحرص على المشاركة في مهرجان حمراء الدروع نظرا لما يتمتع بهذا المهرجان من سمعة طيبة وسمعة جميلة أوصلته ما شاء الله إلى قائمة المهرجانات الخليجية. نسألك سؤال أخير، سمعت دبدوب، إيش دبدوب؟ نعم. إيش دبدوب؟ أيوة. الدبدوب طال عمرك هذا حاشي صغير مع الناقة المزاينة. دائما يرافقها، تتعود عليه مثل ما تقول ترامة، تحبه وتحرص عليه، تحن عليه. إذا خلوه هناك عند الشبك بتلقاه يعني متنشطة تنطر على أساس. المسابقة والتقييم ما راح يبدأ إلا لما يبدأ القسم من لجنة التحكيم، لجنة التشبيه والتسنين، الدكاترة أول يأدوا القسم. ليش يأدوا القسم طيب؟ أول بنشوف القسم، عقب بخبركم ليش. مزاينة بكل صدق وأمانة حسب معرفتي. أقسم بالله العظيم بأن أشبه وأسنن بأن أشبه وأسنن في هذه المزاينة في هذه المزاينة حسب نظري ومعرفتي. أن أشبه وأسنن في هذه المزاينة في هذه المزاينة حسب نظري ومعرفتي. حسب نظري ومعرفتي. أقسم بالله العظيم بأن أؤدي عملي بأن أؤدي عملي في هذه المزاينة في هذه المزاينة حسب نظري ومعرفتي. حسب نظري ومعرفتي. وأن أحافظ على سرية التحكيم. وأن أحافظ على سرية التحكيم. والله على ما أقول شهيد. والله على ما أقول. الحين عرفنا السبب. دخلت في بعض المنافسات موضوع الغش، بوتوكس، فيلر، يعدلوا في الناقة، فبالتالي لجنة التحكيم يحكمون بضمير من الدكاترة، من لجنة التسنين والتشبيه، ومن المقيمين، يقسمون أنهم بيحكموا بالعدل. أني حالف، أشوفك، أشوفك، حالف أني، لا لا، أنت ما مسوي لك شيء، أموري طيبة. يا الله حلاتك. نزل الشوط البرونزي، حد يبا ولا خلص من البوابة؟ الشوط البرونزي آخر ندى حلف. والحين أيضا مشارك من ولاية الخابورة بيدخل. أهل الخابورة، يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بأهل الخابورة. ما شاء الله ما شاء الله، وصلوا أهل الخابورة، وصلوا ما شاء الله، الحلال ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والآن دور الأطباء، الله يعطيهم الصحة والعافية، بيشيكوا على الناقة المشاركة. الحين هناك شوفوا، هناك فريق يحكم ويقيسوا ويشوفوا، وهني أيضا الدكاترة. شوفوا الأطباء الحين يشيكون عليها، ما شيء، صبري، أول يشيكوا، أول بيشيكوا عليك، يشيكوا. شوف الأطباء الآن يشيكوا، لازم شوي يمسكوا خشمها ويشوفوا، يتأكدوا. شوفوا يتأكدوا، شوفوا يتأكدوا، يتأكدوا تأكد تام أنها خالية من أي عبث في الناقة. ها دكتور، كيف؟ أمور طيبة. أمور طيبة؟ بيض الله وجهك. مكان مهم جدا من اللي يحب قلبي، القرية التراثية والسوق الشعبي. كثير مشاركين، بس أنا بحاول أعطيكم لقطات سريعة عن أهم ما موجود بداخل هذا السوق. هذا ما شاء الله تبارك الله، هذه السنة هذا هو السوق الشعبي وهذه هي القرية التراثية. مشاركة واسعة من أصحاب المشاريع الصغيرة والمتوسطة والمشاريع المنزلية، اجتمعوا كلهم في مكان واحد، مكان جميل جدا. ولا ننسى الحلوى العمانية طبعا حاضرة أيضا في هذا المهرجان. مكان هني المأكولات الشعبية، المأكولات الشعبية والأسر المنتجة. هني تشرب قهوة، تشرب شاي، تاكل الأكلات الحلوة، فذي المكان كله مخصص لهم. هني جرعة السعادة، وهذا المشروب لازم اتيو وتجربوه. وهني ما شاء الله تبارك الله، هني الورد والزهور والشغل الطيب، فذيه المكان عالم الزهور الراقي. وهني أيضا مثل ما خبرناكم المشاريع، المأكولات، ما شاء الله تبارك الله على مد البصر. ايش اللي تبوه بتلقوه. جمعية المرأة العمانية فرع نيابة حمراء الدروع مشاركين أيضا بالمشغولات اليدوية، يعني إخواتنا وأمهاتنا اللي يشتغلوا بالصناعات المختلفة جمعوهم كلهم في مكان واحد. أما الله يعطيك الصحة والعافية، هذي من مسوين هذي؟ شغل حلو. وايد مشلين هناك، وايد. أول، ها؟ يوم نضع البدو يوم كل شيء يحطوا فوقها. المندوس والصراج علشان يوم يوبصوا. الله أكبر، الله يعطيك الصحة والعافية. ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم. ايش هذا الشيء الزين؟ هذه عبري؟ حي وسهلا بأهل عبري، حي وسهلا. ما شاء الله تبارك الله. هني ذا الشغلة أولادكم، ها؟ تاخذون عيالكم هني عاد البخور والعطور. ما شاء الله. كيف حالك؟ الحمد لله محمد. ذكريني بمشروعك. Mix Fragrance. ايش اسمه؟ Mix Fragrance. يا سلام. طبعا صاحبة عطر البادية سبق وسويت. نعم، صح. ما شاء الله. والروايح. طيب هذا ايش بخور ذا؟ هذا بخور البرقع وعندي بخور وطن. ما شاء بعده. ايوه. هذا الوطن بينجح. ان شاء الله. بينجح ان شاء الله، بينجح ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. وهني عاد ايش، هني على مد البصر بتلقون المشاريع كلها موجودة. حبيبي انت واصل هني. انا تعجبني انك انت في كل مهرجان. الله يحفظك. ما شاء الله عليك. الله يحفظك. ايش مسوي هني؟ ايش من نوع عود جايب؟ سيوفي. انت ما شاء الله خلطاتك موجودة. الله يحفظك. هذا الريال ضروري تزوروه، اللي يجي مهرجان حمراء الدروع ضروري تزوره. اذكره، نعم. هذا من نوع النوادر. الله اكبر، الله اكبر. هني شوفوا ما شاء الله شغل اهل التمور وشغل الخلطات والامور الطيبة، اصحاب البخور والعطور، وفي منهم بعدهم لسه ما واصلين. زين، هناك ايضا محل مميز. وهني عاد اجمل مكان، هني اجمل مكان. ايش اللي تبوه؟ من اغراض الناقة، واللي تبوه الزينة، واللي تبوه المشغولات اليدوية، كلها بتلقوها عند اخواتنا وامهاتنا، الله يعطيهم الصحة والعافية، كلهم موجودين في هذا المكان. ولاية محوت، الله يعطيهم الصحة والعافية. أبى أسألك عن الكحل، منين تجيبيه؟ من كبد الحوت. من كبد الحوت؟ ايوه. يا سلام. وكيف هذه يعني، كيف يعني ياخذوا؟ يطلع الكبد. تطلعين الكبد أول شيء. ايوه. زين. يتذوب. اها. وبعدين نسوي مثل. يطلع الكبد. ايوه. ويذوب وبعدين تسووه. ايوه. ما شاء الله. هذا المصدر الاساسي للكحل ولا في يستخرجوه من لا لا لا، بس هو المصدر الاساسي. ما شاء الله. واللي يبغى من عندك الحين توصلين له في كل مكان؟ كل مكان. توصلين؟ توصيل موجود. ما شاء الله. مسكين هذا، هذا ما يهون علينا الحوت بنقتله وبنطلع كبده، بس عشان الكحل كل شيء يهون. علشان الكحل كل شيء يهون. الله يعطيك الصحة والعافية. الكحل ينظف العين. صح. أيوة. صح. حساسية وعن كل شيء. صح. على كم ذي؟ بريال واحد. بريال. زين، احنا بنحط رقمك، اللي يبى اللي مطلع من كبد الحوت يدق عليك. أهل ولاية مصيرة الله يعطيهم الصحة والعافية بمشغولاتهم الجميلة والرائعة. هذه ايش؟ بس انتوا عاد انتوا الصدف شغلكم هذي. جميل جدا. هذا ايش داخلك حال؟ كحل، ها؟ ما شاء الله. حبيب، تبون المصارة النادرة؟ يا الله. هذه ابو حمد اشتغلت فيها 3 اشهر. ما شاء الله عليك. رسمتها. ما شاء الله عليك. وتعبنا عليها. بس تقول لي على 300 ريال وطالع. 300 وطالع. ما شاء الله. هذا شيء نادر. هذا ايش داخلن؟ العود اللي يستاهل اللي مثلك وشرواك. اللي يغنوه ولا يتبخروه؟ لا، لا. يوه، يا الله يا الله، ذي كنز، هذي كنز. اسمعوا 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 الصوت. يا سلام عليك، يا سلام عليك. افتح، كبه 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 النار. الله اكبر. هذه اجمل اختراع، هذه اجمل اختراع شفته. الله يعزك. الله يعطيك الصحة والعافية، موفق. اللي عنده اطفال عنده هذا. صح. مرة ما ينكر. جميل. الفلا، روايحك طيبة ما شاء الله، قاعد تهب من مسافة بعيدة. الله يوفقك يا حبيبي. طيب منك وفيك طال عمرك. الاسعار تبدا؟ مرة تبدا من ريالين ونص وانت طالع. يقول لك المكتوب يبان من عنوانه. ما شاء الله يا الخروصي، حلواتكم طيبة والشغل الطيب. الخروصي للحلوى العماني، أي ولاية؟ والنعم، ما نقدر هالعبري، انتم حلواتكم ما شاء الله تبارك الله. وهني كذلك ما شاء الله، هذا الريال في كل سنة، في كل سنة موجود في هذا المكان بإبداعه وبشغله الطيب. والحين قاعد، ايش اسمك انت؟ حمدان. حمدان، والنعم بحمدان، حي الله بالشيخ حمدان. اخت سحر الكلباني، الله يعطيها الصحة والعافية، ومملكة البخور. تسلم ابو حمد. ايش الجديد؟ والله الجديد معانا الله يسلمك، عندنا مخمريات. ايوه. طبعا عطر سحر اللي دائما انت دائما عليه، اللي هو عطر سحر موجود، لكن عندنا جديد بخور ومخمريات ومرشات للشعر والجسم. اللي حلو بأن كل المخمريات والمرشات خالية من الجلسرين والفازلين، كلها اشياء طبيعية، وهذا كله شغل الخاص مع والاسعار تبدا من كم عندك؟ عندنا هي 15، بس احنا مسوين عروض للمهرجان، سعرها 10 ريال، المرشات ب5 ريال. يلا. العطور عندنا طبعا the best seller سحر، وعندنا حكاية وكيان ورواية، وعندنا بخور سحر اللي راح يتبخر. اباكم تيون عند الاخت سحر ولا تقصروا معاها، شابه مجتهدة وواقفه على شغلها. موفقة موفقة. بتجهز بعد ساعة بإذن الله الحلوى الطيبة والحارة. الله يوفقكم يا شباب، يعطيكم الصحة والعافية. مصنع نزوى، والنعم والنعم بأهل نزوى كلهم، الله يحفظكم. هلا بالحلوات، هلا بالحلوات اللي جايات اليوم حفل الافتتاح. انت ايش اسمك؟ العنود. العنود، وانتي؟ مهرة. مهرة، وانتي؟ سلامة. سلامة، وانتي؟ نصرة. نصرة، وانتي؟ ريم. ما شاء الله عليكم. سوي باي باي، سوي باي باي، سوي باي باي. الله يحفظكم يا رب، الله يحفظكم. والله راعي حفل الافتتاح سعادة باسل الرواس، وكيل وزارة الثقافة والرياضة والشباب للرياضة، بمعية طبعا سعادة محافظ الظاهرة. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله. مبروكين مبروكين. يا مرحبا يا مرحبا. استاهل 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 سعادة، استاهل. ما شاء الله. سعادته حاب ياخذ صورة تذكارية معه. نسأل سعادته سؤال. سعادتك. عليكم السلام. الجواب دحين. أنا بسألك سؤال، إن جاوبت على السؤال أنا بعطيك هدية. وين ما جاوبت على السؤال تاخذ من الكويت كاس الخليج. كل الحالتين أنا. الكحل. هذه الحرمة من ولاية محوت. كيف حالك؟ عندها طيب يا كحل. مرحبا. من وين يستخرجوا؟ شوف، انا السؤال سهل، انا بخلي الجماعة يجاوبون. انا استغربت ان الكحل يستخرجوه من كبد الحوت. كبد الحوت. من كبد الحوت. انا هذه معلومة اليوم عرفت انا حتى. فما شاء الله عليها يعني. هذا لي هديه. انا معناته الكويت مع بعض نروح. إن شاء الله بإذن الله. نسال الله التوفيق ان شاء الله للمنتخب. الله الله يحفظك. ما شاء الله. والزون. وذي الخيمة كل ما يتعلق بالتمور والعسل ومشتقات التمور والعسل جمعوه في هذه الخيمة، وهذه إضافة جديدة لذي المهرجان. الساعة إعلان نتائج 200. إن شاء الله بعد ما يجي راعي الحفل بإذن الله تعالى تعلن نتائج وإثارة وشيء يعني مميز. بيض الله وجهك أبو هزاع. الله يعزك، الله يعزك يا محمد. هالريال. الله يسعدك. الله يطول. وصول الضيوف، المشايخ والمسؤولين، مدراء العموم. الله يعطيه، منور الشيخ، الله يحفظكم إن شاء الله. الشيوخ، منور الشيخ، حياك شيخ، حياك الله، الله يحفظكم يا رب. إن شاء الله بعد قليل إن شاء الله يبدأ الحفل بإذن الله تعالى. ضيوف الشرف والمشايخ الله يعطيهم الصحة والعافية، المسؤولين، الأخوة شرطة عمان السلطانية اللي ما مقصرين، لهم دور كبير، أيضا ممثلي الشركات الداعمة والمساهمة في هذا المهرجان، الله يعطيهم الصحة والعافية، اللي بهم تكتمل هذه الفعاليات. الله يحفظكم جميعا، الله يحفظكم، منورين. السلام عليكم جميعا، حياكم الله. الرموز والكؤوس والناموس للمراكز المتقدمة بإذن الله تعالى. نسأل الله أن يوفق كل المشاركين. محمد. نعم. شيء تفاجأت فيه بالسوشيال ميديا. تفضل. وبسألك اليوم وأبى كل حد يعرف. اللي هو؟ عندك مجاني؟ ها؟ عندك مجاني؟ شي المجاني؟ ايوه. المجاني، لا. عندك شوف. مجاني يعني عندك احفاد؟ أحفاد، الله اكبر. مجاني طال عمرك يمكن بلهجتكم، نحن كل مدينة وكل بلد لها طريقتها في الكلام. صح. ولها إيه. احنا أهل صور نقول عندك مجاني. ايه، وكلمة مجاني حتى أهل الباطن ما يعرفونها. صح، ما يعرفوها. وأهل الحير ما يعرفونها. صح. فلكل بلاد لها لغوها وهرجها وطريقتها في المخاطبة. ايش أمك؟ هاي بابا. بعضه، قلت اللي منكم يزقرني يدي بعضه. اللي يقول احبابه بعضه. اي والله. الله يعطيك الصحة والعافية. شكرا لتواجدك، شكرا لدعمك. أنا سعيد حقيقة أن يعني أبو محمد موجود في كل المحافل العمانية. نعم، أنا أشهد. يعني وأهل عمان يحبوك. وأنا أموت يعني ومكانتك كبيرة في قلوبهم. الله يسعدك. الله يحفظك. لا، ما فاركي، ما فاركي. هذا أنت دخلت في قلوبهم بسرعة. الله يرحمه. الله يحفظك يا أبو محمد، تشريف فوق العين والراس. الله يسعدك. من هو صاحب السيف والذهب؟ ما يليق إلا لأهل الذهب. والفترة المسائية مترقبين بإذن الله هذا السيف راح يروح لمن بإذن الله تعالى. أما بعد، سعادة باسل بن أحمد الرواس، وكيل وزارة الثقافة والرياضة والشباب للرياضة والشباب المحترم. نواف السعدي، ايش في ايديك؟ الظرف من سلمك اياه؟ هذا خاص من لجنة التحكيم. لجنة التحكيم. اعلان النتائج. اعلان النتائج. من الفايز بالمراكز الاول والثاني والثالث الى الخامس؟ نبدا من الخامس. هذا الشوط تم تكريمه الى السابع. ما شاء الله. كان في القدم الى المركز الخامس، حضر حلال وأضاف الشيخ حمد. سعدي. نعم. عم تخبرني من؟ لا. سر. فالك ان شاء الله الناموس. ما شاء الله، تبارك الله على الحلال. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله، تبارك الله. شوفوا الجمال، شوفوا الجمال، صلوا على النبي واذكروا الله. شوفوا هناك الجمال، ما شاء الله، تبارك الله. شوفوا الجمال، شوفوا الجمال، شوفوا الجمال يا جماعة. ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله يا الحلال. والله أن سعادة، هذا العالم سعادة، ما شاء الله. شيخ عيسى بن حمد بن مطر الدرعي، بيض الله وجوهكم. انتم الجنود اللي خلف الكواليس من الصبح ما شاء الله، وانتم تنظموا وترتبوا من اجل ان تخرجوا بهذا الحفل المميز. بيض الله وجهك الغالي. الله يوفقكم ويوفقك ابو حمد. الله يسعدك، الله يسعدك يا رب. كيف؟ شجعني ادخل هذا العالم. زين؟ ها؟ ابشر، ابشر، ابشر. هذا الشوط شوط التلاد. هذول الشباب هم اللي اهتموا فيها، وهم اللي ربوها، وهم اللي اعتنوا فيها من يوم ولدتها امها الين وصلن بذي العمر. من سوف يفوز بالمركز الاول في شوط التلاد؟ خلونا نشوف. الآن المنافسة ما بين أبناء الكامل والوافي وأيضا أبناء جنوب الباطنة. هالبركة حاضرين، وين راح الناموس؟ بروح هناك أنا. ناموس الشوط. روح نعلن نتيجة هذا الشوط. النتيجة راحت لمن؟ نعم. شوط الإنتاج والمنتجين. راح لوين؟ والوشاح الذهبي يتوشح حوضه. الذهب، الذهب. هذا الوشاح. سلام، سلام، سلام. ناموس، ناموس، بركة ناموس. مبروك، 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 مبروك. ألف، ألف، ألف. مالكي، ناموس. مبروك، مبروك، ألف، ألف مبروك. مبروك، ما شاء الله، ما شاء الله. نقولهم هالبركي غير، هالبركي فوق. الله يسعدك.